السلام عليكم الاخوان، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو نقدم لكم واحد النصيحة بالنسبة للناس اللي عندهم بقيرات ميصلات وعندهم بقيرات زعما حلابات مزيانين وباغيين يصلوا منهم. بزاف دابا ديال الناس مثلا كيضربوا بهاد العجوله ديال الاصناف ديال اللحم بحال البلجيكي، الشاروني، الليموزين والطلياني. وفاش كتخرج عندهم شي ضروبه كيستاشروا معنا، كيقول لك اودي واش ممكن نكسبوها، ولا كيعيط لك اجي ضربها، ولا بحال هاد الحالات. فمن الاحسن ان مثلا مرة الانسان يدرب بالاصناف ديال الحليب بحال الهولشتاين، بحال الموبليار، بحال الجيرسي، بحال النارموند، بحال الفليك. تبارك الله كاين اصناف بزاف ديال الحليب خصوصا كيتباعونا في المغرب. ما فيها باس ان الانسان يدرب بهم حتى لا جات شي عجله وما تجي مزيانه الكسيبه، حتى الكوري ان شاء الله غادي يعمر. الا كانوا مثلا عندك غير ثلاثة البقرات ويسر الله وجاوك واحد ثلاثة الضريبات راه مزيانه، الانسان يخلف منهم ويصل منهم. لان دابا هاد الغلا اللي كاين وهاد المشاكل ديال ان البقر ما كاينش، ولا نفس البقر هو اللي كيتباع في السوق هو اللي كيدور. مثلا البقرة كيشريها واحد السيد من واحد السوق معين، كيجيبها كيبغي يكسبها، كيلقى فيها شي مشكل ولا كذا، كيعاود كيمشي يبيعها في السوق ولا كيردها لمواليها. بدورهم ثاني وحدين اخرين ثاني كيجيو من بلاصة اخرى كيشريو هذيك البقرة. يعني ديك البقرة هي كتبقى كدور على واحد سواء في ديك المنطقة، ولا كتخرج من المنطقة مثلا من الغرب كتمشي للدكاله، ولا كترجع للشمال، ولا كتمشي للحوز، ولا يعني هاد المشاكل نحاولوا زعما نساهموا فيها. ما فيها باس كما قلت، يبقى الانسان يخلف مرة. هذا العام دربتي هاد البقرة، دربتيها بالبلجيكي ولا دربتيها بالطلياني وعطاتك عجل، فتوكل على الله المرة الجاية ان شاء الله فاش بغيت تدربها ودير لها شي صنف ديال الحليب، لعل وعسى جات شي عجله غادي تنفعك وغادي تكسبها. وحتى لما كسبتيهاش مثلا وقفتي على البيع ديالها وبغيت تبيعها، غتبيعها بعدا لواحد الفلاح اللي غادي يستافد منها وغادي يدعى معاك، وغادي حتى هاد الغلا ما غيبقاش ان شاء الله. الى الانسان خدم على هاد البرنامج ان شاء الله، على مرة تبقى تدرب بال سميتو بهاد الاصناف ديال الحليب. لان غنعاود لكم كما بديت في الفيديو، بعض الناس هكا مثلا كيقول لك درب ليا بلجيكي، كتضرب له بلجيكي كتزاد ضروبه، عاد ديك الساعة كيتنادم مع الحال، كيقول لك كون كانت ديال الحليب كون كسبتها، ولا كون كانت ديال كذا كون خليتها وكانت زعما فيها الحليب مزيان، ولا تجيب عجوله مزيانين. فهاد نحاولوا من الاول نتعاونوا ويكون خير ان شاء الله.